مرحبا بكم. الطبيعة مليئة بالكثير من اللحظات التي لا يمكن أن يشاهدها الناس مرة أخرى، بحيث يكون تصويرها أفضل ما يمكن للمرء القيام به حينها. في هذا الصدد اخترنا لكم اليوم أكثر اللحظات ندرة وغرابة في الطبيعة، والتي ستذهلكم حقا. تابعوا معنا هذا الفيديو حتى النهاية ولا تذهبوا بعيدا. لابد أنكم قد سبق وشاهدتم استعمال الناس في أماكن عديدة حول العالم للنسور من أجل الصيد، وهذا الصياد في تينيسي بالولايات المتحدة الأمريكية قرر استخدام نسره في عملية صيد، لكنه لم يتوقع مطلقا أن يهاجم النسر ظبيا بالغا كبيرا. وليس عليكم تخيل حجم النسر عندما يبسط جناحيه، لأنكم ستلاحظون الأمر في اللحظة التي سينقض على فريسته. لكنه لم ينجح فيما أراد بالطبع، لأن الظبي أثقل حجما بكثير مما يمكن للنسر أن يتعامل معه. لكن الجدير بالذكر أن النسور من الطيور التي لا تعتمد على قوتها بشكل كامل دائما، فعندما تصطاد فرائس الجبال كالماعز والغزلان وغيرها، فعادة ما تعتمد على إسقاطها وخلخلة توازنها كي تتدحرج نحو أسفل الجبل وتتعرض للأذى خلال حدوث ذلك، بينما يطير النسر ملاحقا إياها للتأكد من عدم نجاتها. وعادة ما تنجح مثل هذه الحيل، لكنها ليست فعالة على الأراضي المستوية، ورؤية قيام نسر بذلك تعني الكثير عن هذا الحيوان الذي يعتبر رمزا للحرية والشجاعة في كثير من الأماكن حول العالم. نعلم جميعا أن الطيور لا تولد وهي ماهرة في الطيران، بل تحتاج إلى أن يتم إطعامها مدة من الزمن قبل أن تقوم بالقفزة الأولى لتتمكن من الطيران والارتفاع في السماء بعد محاولات قليلة فقط. لكن ليست كل الطيور سيان، فما يعرف باسم طائر الأوز أبيض الرأس من الطيور التي يجدر بها السقوط نحو الأرض من أعلى الجبال أو المنحدرات الصخرية فور أن تفقس من بيضها بيوم أو أقل. ورغم كل الاحتمالات، تنجح نسبة أكثر من النصف في النجاة من سقوط كهذا، بينما يتعرض البقية لإصابات قبل بلوغ الأرض أو لدى الارتطام بها لتتحول إلى وجبات جاهزة سريعة لعدد كبير من الحيوانات الأخرى كالثعالب والذئاب والطيور الجارحة. أنجل وميلو كلبان اشتهرا في العالم أجمع بسبب صداقتهما مع مجموعة من الأسود، فحتى الكلاب التي تنشأ قرب الأسود لا تألفها بهذه الطريقة. لكن ميلو وأنجل ليس مثل بقية الكلاب، بحيث تعاملت معهم الأسود منذ صغرهما بشكل مختلف، وتكونت صداقة وطيدة بينهما وبين الأسود من النادر رؤيتها في الغالب. والأكثر غرابة بالنسبة لهذين الكلبين هو حقيقة أنهما يأكلان رفقة الأسود، حتى ولم تقم الأخيرة ولو لمرة واحدة بالهجوم عليها أو محاولة أكلها أو ما شابه. قد لا يكون المقطع التالي متعلقا بالحيوانات، لكن له علاقة بالطبيعة حتما، لأن الصعود على سطح بالون في السماء أمر لا يقوم به الجميع. والسبب الأول أن مركز البالون من الأعلى يقع فوق محرك البالون الذي يولد سخونة عالية تكفي لرفع البالون في السماء مدة طويلة. لكن من الطريف رؤية ما يقوم به هذا المغامر، بحيث يتظاهر على أنه قد استيقظ لتوه. فهذا الشاب الفرنسي المدعو ريمي أوفرارد البالغ من العمر 27 عاما حاليا معروف بمغامراته وحركاته الجريئة، بحيث سبق وقام بمغامرة على سطح بالون، لكن ما قام به هذه المرة هو الصعود بلا شيء سوى حبل نجاة، والذي لا يعتبر بمثابة حل أمان، لأنه مرتبط بأحد أنواع المركبات البسيطة التي تسقط أرضا بسبب أصغر المشكلات المحتملة. أعلم أن كثيرا منكم يعرفون مسبقا بوجود عدد كبير من الأخاطيب، وهو جمع أخطبوط، في البحر. لكن هل سبق وسمعتم بما يعرف باسم الأخطبوط المقلد؟ هذا الأخطبوط وسبحان الله عز وجل لديه قدرة كبيرة عجيبة باهرة على تقليد مخلوقات بحرية أخرى في الشكل واللون والحركة، وبطريقة قد تصدم البعض منكم، وتعتبر بمثابة سلاح مثالي في البحر من أجل النجاة بالنسبة لهذا الأخطبوط. ومن الكائنات البحرية التي بإمكانه تقليدها ثعبان البحر السلطعون العنكبوت الياباني، وسمكة الري اللاسعة، وقنديل البحر. ولدى الكثير من الأنواع البحرية القدرة على تقليد حيوان آخر لإبعاده أو تجنب مفترس، ولكن الأخطبوط المقلد هذا هو الحيوان الوحيد المعروف القادر على تقليد مجموعة متنوعة من الأنواع وبطريقة بارعة أكثر من غيره من الحيوانات الأخرى. فما رأيكم في هذا المقطع؟ اكتبوا لنا في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بقناتنا لمتابعة المزيد من المقاطع. الدب الأسود من الحيوانات التي ستتفاجؤون للغاية إذا عرفتم أنها متسلقة جبال ماهرة. فرغم ثقل حجمها وغرابة ما تشاهدون الآن، فإن الدب الأسود الأمريكي الذي يعيش في المكسيك والولايات المتحدة الأمريكية من أنواع الدببة المهددة بالانقراض، والتي تمتلك أطرافا أطول من بقية أنواع الدببة،
كما أن عيشها في أماكن جبلية تحتم عليها القيام بأكثر مما تقوم به بقية الدببة، بحيث قد تتسلق الأشجار من أجل العسل أو فريسة ما. لكن الدب الأسود متسلق الجبال هذا يعيش في أماكن يصعب التنقل فيها بحثا عن الطعام، وبالتالي إن كان من المحتم عليه المرور من هذه الأماكن فهو عادة ما يقوم بذلك. ومثل ما تشاهدون الآن، فقد تمكنت الأم والدببة الصغيرة من تسلق الصخور بنجاح حتى بلغوا مكانا مستويا. وبالطبع لا تقوم هذه الدببة بتسلق الجبال دائما، لكنها وعندما تقوم بذلك فعادة ما تذهل كل من يشاهدها. قد يعتقد المرء أن هذا الغزال الأمريكي أو ما يعرف بالموظ يجري فوق المياه، لكن الجدير بالذكر أن هذه الحيوانات التي تعيش في أمريكا الشمالية تحفظ مكان عيشها عن ظهر قلب، وبالتالي حتى مع ارتفاع منسوب المياه تتذكر هذه الحيوانات المكان الأكثر ارتفاعا في الوادي أو النهر، وبالتالي فهي تمر منه رغم تغطيته بالمياه. وعادة ما يصعب على المرء تتبع مثل هذه المسارات، لأن ما يقع على كلا الجانبين هو عمق المياه الذي قد يصل لعشرات الأمتار. ومقطع الفيديو هذا تم تصويره على زورق صيد عادي يسير بسرعة على المياه. على ما يبدو كلما اخترنا العمل على موضوع معين نصادف صورا ومقاطع فيديو غريبة يكاد المرء يتعجب من وجود من يصدقها. فهذه الصورة ليست سوى تجسيد فني لقصة حقيقية حدثت لمجموعة من الصيادين هاجم حوت عنبر قارب الصيد خاصتهم حتى تأكد من قلبه وإغراقه. ولعدم وجود الصور أو الدلائل التي تؤكد القصة باستثناء وجود نفس الشهادات ممن نجا من الحادث، إضافة للقارب الضائع وعودتهم بقارب النجاة، كانت بمثابة تأكيد على ما صرحوا به. وهذه الصورة ليست سوى تفاعل مع القصة بطريقة فنية بالطبع. وقبل الانتقال للفقرة التالية، أخبرونا عن رأيكم أو ربما عن أي قصص نجاة محلية في المنطقة التي تعيشون فيها، أو ربما قصصكم أنتم أو قصص أحد أصدقائكم أو أقاربكم. هناك الكثير من أنواع الثعابين في العالم، ولكل منها خواصه وسلوكه وميزاته. لكن الصوندر أو لافت الجنب، وهي نوع سام من الأفاعي يتواجد في صحاري جنوب غرب أمريكا وشمال غرب المكسيك، تتميز بأسلوب تنقل مختلف ومميز جدا. فسبب تحركها بشكل جانبي مثل ما يدل اسمها هو مكان عيشها، فالصحراء وسخونتها الحارة تحتم على هذه الأفعى التحرك على جزئين من جسدها فقط، كما أن طريقة التنقل هذه تجنبها الرمال المتحركة، إضافة إلى القدرة على التنقل بسرعة تصل ل 18 ميلا في الساعة. لكن الأكثر إذهالا سبحان الله هو طريقة دفنها لنفسها في الرمال، بحيث تدفن ذيلها وكامل جسدها باستثناء الأنف والعينين، ثم تترك الرياح لتقوم بالبقية وتغطي بقية جسدها. بعد كل هذا لا تقوم الأفعى بأي شيء سوى عدم التحرك حتى تمر فريسة ما فوقها أو بالقرب منها لتنقض عليها دون سابق إنذار، ما يجعل فرص نجاح صيدها عالية جدا، وهو أمر ضروري للنجاة في الصحراء بشكل عام. قد يكون مرور قطيع كبير من الخراف أمامكم لدى تواجدكم وسط السيارة أمرا لن يرغب الكثيرون في أن يمروا به، لكن الجدير بالذكر أن تغيير زاوية النظر للقطيع قد تجعل من نفس التجربة أمرا لا يمكن نسيانه البتة، بل قد لا يمل المرء من مشاهدته أبدا. فهذه المقاطع التي تم التقاطها من مجموعة من المزارع في جنوب أفريقيا خير دليل على ذلك، بحيث اختار مجموعة من مربي الماشية القيام بتصوير تنقل أعداد الخراف الكثيرة لديهم من السماء باستخدام طائرة الدرون التي يتم التحكم فيها عن بعد. فما رأيكم في هذا؟ اكتبوا في التعليقات.